عادي هلا شيلينا من سيرته، ما راح يكون هو سيرتنا هلا بصراحة. والله ما يستاهل. يعني أنا كثير بعشق التونسيين، والكل بيعرف انه انا قديش بحب التونسي وحكيت، والجزائريين والمغربيين، يعني المغرب العربي بشكل عام. ولكن هذا الزلمة مع انه بالاساس بالبداية كثير حكينا عنه بالخير وما في منه، بس كيف انه يدخل حاله بمواضيع نسوان؟ شو دخله اذا نحن فعليا حتى لو كنا مع وجدان؟ بتعرفي انه هي وجدان نفسها، وجدان نفسها رفقه معنا. هي ما نزلت شيء وهو راح. يعني هي وجدان ما علقت على الموضوع وما زعلت منا، ونحن عارفين. على فكرة انتم ما بتشوفوا، thank you، انتم ما بتشوفوا، love you، انتم ما بتشوفوا المشاكل اللي بتصير بعدين بنحلها نحن بنات. على فكرة اختين بيكونوا ساكنين بنفس البيت بيصير معهم هيك. برافو. برافو. هذا ورده ورده وكثير عليه، يعني هو من جماعة الورد، خليه بوردته، وردته الحمراء. لا بتاجو، بتاجو دعاء، بتاجو، خليه بتاجو. يا بتاجو يا بوردته. انت مو عارفه قصة التاج؟ مو التاج. خلينا ساكتين يا عمي، خلينا ساكتين يا عمي. دقيقة دقيقة. ما بلشتوا بالشباب وجيتوا على البنات، ما خلصنا بقى، يعني. خلصونا بقى، ما خلصونا هلا هلا صارت. كان واقع جيهان، دابا واقع لك انتيا. والله بس من تكبيساتكم هيك thank you والله.